دقيقكم أنا فتيو مشتاقين قايدني إياه قمت معمر زوج عليا آخر عيني زمني دقيقكم أنا فتيو مشتاقين قايدني إياه قمت معمر زوج عليا آخر عيني زمني زاري زمن يندر وزهت تسمع زوجي يميكون اسمر داهي وان قطيع كلا عفوس خطة ويلا في كونكم هذا فتن مشتاقين قاعد الأيام قبل معمول زوج على يده